براد السيد الرئيس يا شباب، براد بيت السيد الرئيس، فروج 2 3 4. يخرب بيتك، شو قول ليش هذا طار؟ لان طالع له ريش من الفراريج اللي عم ياكلها. شغالة. مباشر من بيت بشار الأسد. الو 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 الو. يا محمد، يا محمد. صرتوا احرار، يلا كل واحد على بيته، يلا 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 عمو، لا تخافوا، كل واحد على بيته، لا ملجأ ولا شيء، يلا. لا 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 تخاف، لا تخاف يا عمو، لا تخاف، يلا كل واحد على بيته، لا تخافوا، لا حدا له شيء عندكم، يلا. الكلب سقط، الرئيس سقط، الكلب رأس. لا تخافوا لا تخافوا، يلا الكل. ما في، ما عاد في دولة يا أختي، سرايا الدولة سقطت بالسرية. تعي تعي يلا انزلي عمو، انزلي، تعي تعي. اللي ما بده يطلع يضل. ايه ايه حرام محجوزة حريته. يا أهل الحارة، بشار سقط، بشار سقط، بشار سقط، سوريا تحررت يا شباب. يا أهل الحارة، بشار سقط، بشار سقط، سمعونا الزغاريط، زغلطوا، بشار سقط، بشار سقط، لك بشار سقط، بشار سقط يا شباب، بشار سقط.